السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيدكم مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من العايين والفائزين والسالمين والغانمين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيد المبارك إن شاء الله. أتكيه وإسلام ووتي إن شاء الله. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله بعد. أتكيه عيد المبارك وإسلام وندوزان ووتي كجملة إن شاء الله توينا فراها حد يزين. Leo siku adhimu wa umini, عيد جمامة تجي يقيني، sote pamoja tufurahikeni، tumridhishe yeye rahamani. Ni zawadi toka kwa manani e rabbana. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate. Let's celebrate. Let's celebrate. Allah Allah. Thank you for this day. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. عيد مبارك to everyone out there. Whole families together and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far. The miles are apart, you're in my heart. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on let's celebrate. Let's celebrate. Let's celebrate. Allah Allah. Thank you for this day. أكبر الله أكبر الله. ظاهره وباطنه، جعلنا في هذا اليوم السعيد من السعداء المقبولين ومن العباد المخلصين المخلصين. يثبتنا في ديوان الكمل من المؤمنين، يصلح احوالنا واحوال الامه المحمديه، يفرج فيه كروب المسلمين، ويغيث فيه جميع المؤمنين في مشارق الارض ومغاربها، ويتوب علينا لنتوب، ويغفر الذنوب ويستر العيوب ويكشف الكروب عنا وعن أمة سيدنا محمد الحبيب المحبوب. على هذه النيات وكل نية صالحة، وأن الله يخلع علينا وعلى قلوبنا خلع الإيمان والتقوى، حتى على الإقبال عليه في كل الأحوال نقوى. على هذه النيات وما نوى شيوخنا في الدين، وما نوى سلاسل وسانيدنا إلى سيد المرسلين، ظاهرا وباطنا، حسا ومعنى، دنيا وآخرة، وما نواه الحاضرون، وما نواه أهل الله في غامض علم الله. ونختم بها وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطواري يا نور يا باري. اللهم خذ بأيدينا إليك أخذ أهل الفضل والكرم عليك. تقبل منا صالح الأعمال، وأصلح لنا جميع الأحوال، وبارك لنا في المال والأهل والعيال، ولا تصرفنا من بيتك يا الله إلا وقد نظرت إلينا نظر رضا لا تسقط علينا بعده أبدا. اللهم انظر إلينا وإلى هذه الأمة، واكشف الغمة،
واجلي كل مثل همة وأسبغ علينا منك كل نعمة بجاه نبي الرحمة يا أكرم الأكرمين. اللهم أشرق على قلوبنا شمس الحقيقة وأحكم ارتباطنا بخير الخليقة وثبت أقدامنا على أقوم طريقة واسقنا من سلاف الود رحيقة في خير ولطف وعافية بنور الذات وسر الأسماء والصفات وحرمة ما أنزلت من الآيات وجاه سيد السادات وفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لعسكوا عظم وأمني عيد جمامة تجي يقيني صدفة.